جوجل محرك البحث اللي فيه كمية كبيرة تاع معلومات وفي بزاف مجالات، تيمشي رسميا في 1998، ومن هذاك النهار حتى اليوم ملايين تاع الناس يدخلوا كل يوم لجوجل باش يطرحوا اسئلة ممكن يستفادوا بها وممكن ما يستفادوش بها. هذا الشيء ما يهمناش، ولكن الشيء اللي يهمنا هو شنو الاسئلة اللي يطرحوها الجزائريين على جوجل، بالذات الاسئلة الغريبة، اسئلة normal معنا ما نديروا بها. وهذا هو ال sujet تاع الفيديو تاع اليوم. دوكا نبداو. اول سؤال راح نبداو به هو علاش الجزائريين ما يحبوش بعضهم. ترويج تاعي la source، كما على بالكم دائما انا ندير ابحاث، نبذل مجهود كبير باش نحوسكم على المعلومات، ندير les recherches وندير les statistiques، باينة بلي مكش منها. رحت جوجل، رحت ChatGPT، عطيني اغرب الاسئلة سبتو الجزائريين على جوجل، عطاني ديك الاسئلة، جيت ندير لكم فيديو. السلام عليكم. تحية مصداقية la source، الامانة العلمية، كان الامانة العلمية لا والو، هذه هي اللي كاينه. يعني عندك مشكل روح هضر مع ChatGPT، ميزانية لا تكفي. المهم دوكا نجاوب على السؤال علاش الجزائريين ما يحبوش بعضهم. إجابة كما تقول المواطنة الجزائرية الحكيمة صاحبة الذكاء والدهاء البالغ والحكمة الراسخة والبالغة، كما تقول الشاعرة القديرة، كل حب لا والو، بقيش حبو. وكان العيد الحب لا والو، ما باقيش حبو. السؤال بالك يبان معقد ولكن الإجابة تاعو جد بسيطة في الواقع. الجزائريين en général ينقسموا لزوج أصناف، زوج أنواع تاع الناس. باقي الناس يكونوا كيف كيف؟ لا لا. النص الاول يحب مواطن جزائري كما هو، كل ما زادوا النسبة تاع الفلوس تاعو، كل ما زادوا الفلوس تاعك يحبوك الناس، جوارينك، اصدقائك، فاميلتك القريبة البعيدة. تولي بالك الحياة easy بزاف، سهلة، والناس كتحبك، الدنيا مازال فيها الخير ومازال فيها الفعل، مازال الخير في بلادنا. هذا النص الاول تاع الجزائريين. النص الزوج تاع الجزائريين ثاني داير كيما يعني الناس اللي طرحت هذا السؤال باينة باللي فقير حقير. كي تكون فقير حقير واحد ما يبغي، واحد ما يحوس عليك. المهم نروح للسؤال الزوج. السؤال الزوج يقول كيفاش نولي مليونير بلا ما نخدم؟ يسقساو راحوا direct المليونير. مشكلة ما بتخدم وماكش راح تولي مليونير. سما دوك تقول لي لويس كيفاش كيف نولي مليونير؟ كاين كيفاه، نقول لكم كيفاه، قلنا كيفاه. طريقة باش تولي مليونير سهلة. الحاجة الأولى اللي ديرها تهبط تحت دير j'aime و abonner. صدق اللي ما عندها حتى علاقة فيه، صح ما عندها حتى علاقة، كاع كي ما عندها حتى علاقة على قلت لنا لا والله ما على بالي. المهم تهبط تحت دير j'aime و abonner و ça y est. OK. باش تولي مليونير في الجزائر ولا في اي بلاصة واحدة اخرى سهلة، انا نعطيك l'astuce. اولا الا كنت مرأة انك تستعمل calisthenics، يعني تستعمل وزن الجسم تاعك، الرياضة تستعمل وزن الجسم تاعك دير به دراهم، calisthenics استخدام وزن الجسم. واذا كنت راجل ثاني تقدر دير ذي المهنة مدرة للاموال، فيها بزاف تاع اموال. هذه يديروها نساء يقدروا حتى الرجال يديروها، راهم يديروها على كل حال. كانوا عندك بزاف les choix واحد اخرين، تقدر تقمر، تقدر دير تيك توك، جوالات. وبالنسبة للنساء يقدروا يستخدموا ثاني وزن الجسم تاعهم calisthenics، يقدروا حتى هما يابليكو calisthenics في التيك توك. طبعا هذو الطرق حرام اختا احذري اخت. بالنسبة للحلال باينة تخدم بالحلال حتى يفرج عليك ربي. ولا عندك دير تداول dropshipping، تروح دير دوره تاع e-commerce عند عبدو، تولي شيكور تاع دراهم، parce que عبدو عنده فائض كبير في العلم والمعرفة والدراهم، تلمو بزاف تاع دراهم، بغا يعاون الجزائريين باش يولوا مرفين كيما هو، باش قلبو حنين وكبير. دوكا نروحو للسؤال الثالث. السؤال الثالث اللي طرحوه بزاف الجزائريين على جوجل واللي تعاود بزاف اللي هو واش معنى نشوف العقرب في المنام. معليش المرة يقول لك معناها عقرب ولا عدو ولا، ولكن هذا الشيء ما يهمش بزاف. لماذا ما يهمش بزاف؟ لان حياتك لا كانت حياتك مليحة وش تمال العقرب، هنا عندك الحق بالك توسوس. الا كانت حياتك fucked up ثاني توسوس، بس قادرة تولي fucked up اكثر. اما كنت حاسس باللي راك في حاله سيئه تفكر دائما باللي حياتك قادرة تولي اسوء. معليش sérieux، دوك انا بالنسبة لي انا كنت ندير على المنامات اللي نشوفهم، كون راني ما رانيش نعطيكم نبذه على المنامات ال bizarres اللي نومهم. ما رانا متروحين مريح ما بليس بليس هكا وفاه في الهيئة تاع فرعون، la carcasse تاع فرعون هذيك اللي بقات تالي اللي تصيبها في مصر ولا شتي. انا مريح في طابله طا كسموها هذيك الدائرة المستاد، طاولة المستديرة. انا في جهة وفي جهة متناقشين متشاحنين بالهضره، وقبيناتنا هذا منام. نوض الصباح هكا تصبر نمت بلي دابزت مع فرعون البارح، ابليس في الشكل تاع فرعون. وهذه الفوطو تاع فرعون عندها تاريخ. كانت عندنا واحد الفوطو هكا صغيرة حاسب primaire ولا خرجنا بحث، كانت فوطو هكا تاع فرعون تاع الجمجمة تاعو هكا كيما خرج من البحر، مازال كاينه في مصر. انا شو كنت ندير انا وخويا الصغير، اخ تاعي صغير وخويا صغير بصح طويل عليا، معليش كنا صغار في عمر 10 سنين. شنو كنت ندير؟ كنت كل ما نلقاه غافل، زعما انا قاعدين كيما هكا ناكلو ولا نقرا، ندير الفوطو موراي، بدالو كيما هكا ونخرجها قدامه، بدا يخاف، بدا هو فاني يخلفها لي. كي يكون قاعد هكا في امان الله فاني هادي جبد لي ديك اللغة ويخلاني. Traumatized childhood. جبتها خويا. قوينا من هذه اللقطه، روح وروح روح وروح، حتى جات لنا الوالده. ايام بعد قطعت هذيك الورقة وراحت الفوتو تاع فرعون للابد. ثاني من شوية من المنامات المرة كاينين مدارين نومهم، نمت روحي قتلت واحد هكا وهارب. بصر راني ساكن فيها هكا ديما هكا هارب، ال monde كاع يحوس عليا، الدولة تحوس عليا، هارب نتخبى هكا. بعد نوض الصباح ونفرح، نبيت بالسعادة parce que ما قتلت واحد بريء. نمت واحد 3 خطرات ولا 3 خطرات ولا 4 خطرات. وال problème عندي واحد صاحبي حسام ثاني نام نفس المنامات، نفس المنام نامو، قتل واحد مد يولي هارب. جيت الراية هكا ثاني بمناسبة الراية، شحال من مرة نوم روحي قاعد كيما كان مربوط في الراية وال train جاي فايت، جاي فايت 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 وانا زقي. تا في المنام كنت تزقي بأعلى صوتك، بصح تا في الواقع راك تزقي. جاثوب direct. المهم هذه نبذة بسيطة عن المنامات، اللي المنامات الرائعة والجميلة كيف هذه. المهم نعطيكم معلومة، الناب إلا نمت الناب، الناب كيما تاعي أنا هكا كيما تاع الذئاب، الناب كيما هكا بلي واحد تعرفو راه يموت لك من الاخر، واحد هكا ولا انسان ولا حيوان. نمتها deux fois صارت لي deux fois. ما علينا، فوتو للسؤال الرابع. السؤال الرابع اللي سقسوه الجزائريين على جوجل اللي هو علاش مازال ما تزوجت؟ ولكن انا نعطيكم الجواب. Normalement هذا ما تسقسيش جوجل، normalement تسقسيه لجيبك. علاه تسقسيه لجيبك؟ دوك نعطيكم احصائيات دقيقة ومفروزه وعندها اساس علمي وديناميكي وهيستوقراطي وجيوغرافي، ثم نعطيكمش معلومات bombées. الشعب الجزائري انقسم لزوج، النص الاول don't give a fuck about you، ما يسوتكش بنتهم لانه انت فقير حقير، وكي تكون فقير حقير في الجزائر ولا في معظم البلايص nobody give a fuck about you، على بالهمش بيك. هذه 90%، يعني يحوسوا على واحد عنده دراهم، سواء تكون مربي سواء تكون مخلق ذكي ما ماكش ذكي طويل عريض، they don't give a fuck. حاجة اللي يهتموا بها حاليا اللي هي دراهم. عندك فلوس حتحضن وتبوس، ما عندكش فلوس حتصير. ما علينا، هذا النص الاول. النص الزوج الثاني داير هكا، لا لا لا، 90% 90% دايرين هكا، 10% اللي بقات ثاني داير هكا. لا لا لا، مو مش دايرين هكا، مازال فيهم الخير وكاع. انا ما تلاقيتش بهم على كل حال، ولكن باش ما نظلموش الغيبية، بالك كاينين وانا مازال ما تلاقيتش بهم. المهم 90% فلوس، 10% اللي مازال اللي ما تلاقيتش بهم هكا دايرين. انا جبنا على السؤال بكل سهولة ورطوبه. السؤال الخامس، السؤال الخامس يقول علاش البطاطا غلات اليوم؟ علاش البطاطا غلات اليوم؟ ايه حرفيا ما واحد ما يزوج، نسبة كبيرة هذا السؤال بشكل متكرر جوجل. هذا السؤال شكون سقساه؟ Bien sûr جميع واحد كاهل في الجزائر عنده تليفون digital يكون هو اللي دخل جوجل وسقس هذا السؤال. فئة الكهول باينة، مش شتا، شتا هي اللي تغلي البطاطا، كي طيح شتا ما تغلى، كيما طيح شتا ما البطاطا تكون سومة مليحة نيشان هكا، ولا الفلاحة كي شنو نهضرو المواضيع تاع الكهول. المهم فوتو السؤال اللي مورا. السؤال السادس يقول هل الجن يعيش معنا؟ لما تقسي جوجل انا نجاوبك. الجن يعيش في كيما حنا، يعيش في ال social ولا في الاديال ولا في الحواش في البراريك. لا لا sérieusement الجن ينقسموا لزوج كيف كيف، كيما حنا نقسموا لزوج وما ينقسموا لزوج. نص يعيش في الغوابي والغابات وبلايص المهجورة والمظلمه وكاع. نص الزوج يعيش في قلوب الجزائريات اللواتي يعشقهن بشدة نظرا لأنوثتهن ولبقتهن وحسن وجمال مظهرهن وأنوثتهن قاعد تقصي تقول لك عندي جن عاشق، دخل فيها جن عاشق. هاي باينة الإجابة، وهاي باينة وراهم يعيشوا كالين شاربين وين معانا في الأديال ولا في ال social ولا في كاش حوش ولا في براكة ولا داكا إجابة باينة. السؤال السابع يقول علاش كي ننعس نحس روحي طاير؟ بالك راه يقصد بالك زعما كي ما نجاوبش déjà. سؤال غبي اللي سقساه غبي. مع احترامي لك. كيف علاه كي تنعس تحس روحك طاير؟ What the fuck؟ عيد تروح ترقد. السلام عليكم. زعما هاك عرفت علاه كي تنعس تحس روحك طاير. الغدة البنزومزليقية جاية في العقل تخليك كي تعياد تخليك تحس باللي راك what the fuck. واش هاد الأسئلة؟ واش هاد الأسئلة؟ دوكا نروح للسؤال الثامن. لا لا ما نروحش السؤال الثامن، 7 بزاف. علاه حبسنا في 7 رويس؟ لأنه 7 هو الرقم تاع عمك وعم الجميع. كريستيانو رونالدو. المهم، كيما شفتوا، كانوا هذو هما السبع اغرب اسئلة الجزائريين على جوجل وفقا ل ChatGPT اللي جاب المعلومات من Google Trends. ما يهمناش، اسئلة كانت شوية شوية normal، اسئلة كنت تتوقعها تسيبها ما صحاش. للاسف، معليش معليش. مش كانوا ذوما الأسئلة الأكثر تداولا على السي جوجل التي تعكس الذكاء وخفة الدم وثقافة الحنكة والدهاء الشعب الجزائري خلال الأسئلة التي يطرحها على السي جوجل. كانت هذه la fin تاع فيديو، خلونا في تاع فيديو اللي جاي، وكما بقى لكم تهلاو بزاف رواحكم، تلاقاو فيديو واحد اخرى، تشاو.